درسنا اليوم أيها الأصدقاء هو تكميل درس يوم أمس الذي يعالج موضوع النوافذ الموجودة ضمن الإكسل. هذه النوافذ يمكن أن نتحكم بها عن طريق هذا البرنامج الذي تم تصميمه لكي نضع له هذه الأرقام. هذه الأرقام مربوطة مع نافذة البرنامج. عندما نضع الرقم يظهر لنا نافذة خاصة من نوافذ الإكسل. لنستعرض مع بعض البرمجة. نلاحظ البرمجة خاصة في هذا السطر. هذا السطر عندما نضع فيه بدل الآي الرقم 192، وعندما يتفعل application dialogs 192.show تظهر لنا النافذة. أما بقية الأسطر هي عبارة عن أننا سوف نقف على الخلية، نحدد الخلية G45 ثم الخلية المفعلة نقول لها بالحلقة أنك سوف تبدأي من 1 إلى 12، بما أنه في هذا الدرس لدينا 12 نافذة. وبهذه الحالة نفعل البرمجة ونقول الآي أنها تأخذ ما هو موجود بالخلية المفعلة وتظهرها، ثم نطلب بالسطر التالي أن ننتقل إلى الخلية التالية ونحدث ونجدد قيمة الآي لكي تعود وتأخذ القيمة الجديدة الخاصة بالنافذة. إن هذه البرمجة بسيطة تم تصميمها لكي يعرض لدينا النوافذ. الآن سوف نستعرض مع بعض النوافذ الموجودة. النافذة الأولى هي خاصة بعمليات الفرز، أما النافذة الثانية خاصة بعملية الجمع وإعداداتها، هنا خاصة بحجم الخط. والنافذة التي سوف تظهر خاصة بالبريد الإلكتروني. نلاحظ أنه تبرمج ليظهر لنا نافذة إرسال البريد. هنا نافذة خاصة بالألوان، خاصة بحجم الخط أيضا، ثم نافذة خاصة بحفظ الاسم، وهنا نافذة خاصة بإعدادات الجمع. أما هذه النافذة خاصة أيضا بحجم الخط، وهنا نافذة خاصة بGoTo لعملية البحث في وضع خاص. نافذة خاصة هذه بالاستبدال. أما آخر نافذة فهي خاصة بإنشاء نيو جديد. وبذلك استعرضنا مع بعض هذه النوافذ، ونريد أن نعرض لكم هذا الجدول الذي يعالج جميع الأرقام مع الكودات مع الرموز. احتمال لا نضع 16 نضع هذا النص، فإذا يتبرمج بأن يظهر الديالوج الخاص بهذا النص. إن البرمجة الموجودة هنا من البرمجيات المهمة جدا، لأنها تعطي قوة للنافذة المصممة أننا نستطيع أن نتحكم بكل واجهات الإكسل ونبرمجها على حسب خياراتنا. نشكر متابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد بنوافذ جديدة.